Moaz Lahrizi, marhaba bik. مرحبا بك سي حسن. Marhaba bik, Open Sigma 2021. Avant, tu couvrais ça en tant que journaliste, en tant que blogueur, en tant que Facebooker. Lyoum, tu es dans la machine de Open Sigma 2021. Marhaba أول bik. مرة. فضلك يعيشك وشكرا على الدعوة. Mais ta présence parmi nous, elle est naturelle. Allez, à la khater, vous êtes la personne idoine pour nous raconter une histoire, une belle histoire, une successful Tunisia. Et ce que je voudrais savoir, Moaz, ديما نقولوا احنا les Tunisiens sont consommateurs de digital. Les Tunisiens accèdent au digital beaucoup. Aujourd'hui, il y a une grande démocratisation, on l'a vu avec les chiffres. لكن نقولوا ديما استعمال استهلاكي اكثر منه انتاجي، اكثر منه فيه قيمه مضافه، اكثر فيه. اليوم باش توضح لنا انت avec tes mots à toi كلامك الواضح البسيط كيفاش واحد مثلا ناخذ فيسبوك اللي الناس كل تبحر فيه يوميا براتيكمون، كيفاش واحد يربح فلوس في فيسبوك؟ دونك اليوم الديجيتال في العالم الكل معناها ولا وسيله هامه جدا للي جون سورتو باش يكون عندهم دخل نتاع فلوس. اليوم الديجيتال ما لازمش نشوفوا فيه البارتي نتاع اللي كما نقولوا المستعملين الاستعمال. اليوم ثم كوميونيتي كامله اللي هي تخلق الماده، لي كرياتور دو كونتوني. دونك اللي هما فيهم جزء كبير ينجم يدخل فلوس، وسي ديجا عندنا حتى في تونس لهنا عندنا جزء كبير من اللي جون يدخلوا للفلوس. بون نبدا بالتجربه نتاعي انا الشخصيه. خير فوالا انا في 2007 ولا 2008 شاب تونسي من محيط شعبي كما 70 80% من التوانسه، معناها نقرا في الجامعه، مازلت كي دخلت للجامعه بال2000 فرنك تمشي تاخذ كار تمشي تقرا على روحك، ما عنديش حتى معرفه كبيره للديجيتال. وسبب شنو؟ ما كانش عندي في الوقت هذاك بي سي. دونك في العام اللي في الجامعه جيت الاول في الديبارتمون تاعي، دونك كهذا عطاوني بي سي ومعها ابونمون عام كامل انترنت. دونك خذيت البي سي وبديت نلوج مبربش، بديت هكايا ندخل وقتها حطيت بروكسي يوتيوب ما كانش محلول، ندخل على اليوتيوب نشوف كذا ايش معناها فوتوشوب، ايش معناها هكاك حاجات. عرضني فيديو بالصدفه اللي هو كيفاش تنجم تربح فلوس وانت قاعد في الدار. حليت الفيديو هذاك، دونك لقيت فيه انه فما حاجه اسمها جوجل ادز. وقتها ما نعرفش معناها جوجل ادز، وانه بجوجل ادز اي مواطن في العالم هذا كله من اي بلاد ينجم يدخل فلوس. بديت ندخل على الفيديوهات نفهم شنو هو الجوجل ادز هذايا. دونك فما شركه اسمها جوجل ادز، اي مواطن في العالم هذايا ينجم يحل فيها كونت. به من بعد ما تحل كونت فهمت انه لازمك في نفس الوقت تكون حليت بلوج وتكون حليت عندك صفحه على السوشيال ميديا، على خاطر كيفاش تخدم الميكانيزم. دونك لازمك تحل بلوج اللي من بعد ما يعطوك كونت تحط فيه سكريبت البلوج هذاك، دونك يوليو فيه دي بانير، وانه لازم تكون عندك وسيله تنشر فيها السيت نتاعك ولا البلوج نتاعك باش يشوفوه اكثر منكم العباد. دونك بشويه تعلمت كيفاش نحل بلوج، حليت البلوج نتاعي، بعثت الفيس الجوجل ادسانس، بعثت لهم ميل تاع طلب كونت، وصلني الكونت الكود نتاعو وصلني للدار بالبوسطه، على خاطر طلبوا مني الادريسه نتاع البوسطه، انا قاعد في الدار جاتني الادريسه قالوا بعثوا لك بوسطه. دونك حطيت الببليسيتي نتاع جوجل في البلوج نتاعي، سميت وقتها تونيزيا توداي البلوج هذايا. دونك وحليت في نفس الوقت صفحه سميتها تونيزيا توداي. والفكره وقتها باش نخدم، دونك وقتها ما كانش فما اليوتيوب يدور، دونك وليت في تونيزيا توداي نسجل فك لي زيميسيون اللي هما يتواجدوا في الوقت هذاك، برامج المختلف الكل ونحطهم على السيت ومن بعد نعديو اللين. في نفس الوقت بديت نكبر في الباج فيسبوك. في شهرين ثلاثه بديت اول شهر $150 جاوني وانا قاعد في الدار، دونك كل ما يجوك فلوس تتحمس بتزيد تمشي اكثر. من بعد $400، من بعد $500، من بعد نلقى روحي عندي $1500 وانت قاعد في الدار، معناها تخدم شويه بالبي سي نتاعك، يجيوك تمشي للبوسطه يبعثوا لك كود اخر الشهر، تمشي للبوسطه تاخذ الفلوس هذوك. دونك وقتها انت ايتيديون، تصور انت ايتيديون معناها كنت ب2000 فرنك تصبح عندك مبلغ، تلقى روحك عندك 3 ملايين تونسيه، 2 مليون ونص تونسيه، دونك تحس روحك ولات عندك ثروه، ريالمون عندك ثروه في الظروف هذيك. دونك ميم حتى في الدار ما فهموش، دونك يقول لك هذا قاعد في الدار وتجي فلوس هذا شك، ويقول لك هذا يبيع في الزطله يبيع في حاجه، معناها ما تنجمش تكون العمليه طبيعيه وقاعد في الدار وعنده فلوس ولا يشتري ولا كذا. دونك فوالا دونك كيف الفرصه هذه من بعد احنا البلوج هذايا تخليك تمشي تتعلم حاجه اخرى، خاطر البلوج لازم يولي سيت. دونك مشيت نتعلم كيفاش نديفلوبي سيت، كيفاش في الجمله، كيفاش في ووردبريس. دونك اول سيت ديفلوبيتي هو كان الروحي اللي هي هذا اللي ندخل به. من بعد كي تتعلم سيت روحك تولي ديفلوبي لغيرك، لهنا يتحل بزنس اخر وتحل حاجات اخرى كيما معناها كيما برشا حاجات تبدا بالحاله هذه. دونك الفلوس اللي لمتهم انا اللي هما كانت مبالغ محترمه، مشيت عملت لهم انفستيسمون باش نطور حاجات اخرى في الديجيتال، نتعلم، تاخذ سيرتيفيكات، تاخذ دبلوم، تاخذ كذا. دونك يولي عندك باك جراوند كامل في الديجيتال، تفهموا بالفروع نتاعو الكل، بالسوشيال ميديا، بالديفلوبمون ويب،
بالكرياسيون دو كونتوني، بالتصاور، بالفيديوهات. دونك تولي عندك المام، وكي تولي عندك المام بالديجيتال تحلك برشا مجالات. خاطر انا الاختصاص الاولاني اللي قريته لا علاقه بالديجيتال، دونك دخلت في عوالم اخرى، في حاجات اخرى. وكل اختصاص وقت اللي تبدا متمكن من الديجيتال تلقى روحك نجح فيه. مثلا انا كي خدمت في الميديا، كي نعمل روبورتاج نجم زميلي يعمل روبورتاج ويكون نفس المستوى، لكن لو فات لي انا متمكن دونك بالديجيتال باش نجيب فيزيبيليتي اكثر للارتيكل ولا الروبورتاج ولا الفيديو نتاعي. دونك العرف شكون باش يخدم، اللي هو عنده قدره باش يحط فوالا، اللي هو عنده قدره باش يوصل الكونتوني نتاعو اكثر. دونك العرف يمشي في هذاك. دونك ومن هنا دخلت حلت مجالات اخرى، خدمت في الكوميونيكاسيون، خدمت في الميديا، خدمت في الماركتينغ ديجيتال. وديما السلاح اللي نقطه القوه نتاعي هي كانت السافوار فير في عالم الديجيتال. فوالا هذا في المختصر. اثنين حبيت نقول معناها في نفس القضيه في المدخول. اليوم راه فما برشا دي بلاتفورم، حتى في الوقت هذاك اللي نخدم ثم برشا منصات في العالم اللي تنجم تتعامل مع اي شركه ولا اي موظف في بلاد اخرى، اللي هو يعطيك سيرفيس، يقول لك اعمل لي لوجو، اعمل لي جرافيك، اعمل لي اي حاجه وانت قاعد في دارك، وتخدم له وانت في دارك ويخلصك وانت في دارك. ثم اليوم لي ريزو سوسيو الكل قاعدين يديفلوبيو في دي بلاتفورم كيفاش الناس تدخل فلوس. احنا نشوفوا في فيسبوك حل معناها فيسبوك كرييتور اللي هو موجه للكرياتور دو كونتوني. نشوفوا كيف زاد فما فيسبوك انستانت اللي زاد اي مواطن ينجم يعمل كيما جوجل ادز يدخل فلوس وبالفيسبوك. زاد فما فيسبوك، ثم يوتيوب. زاد يوتيوب نقول له لنا حاجه في اليوتيوب، على خاطر احنا يوتيوب في تونس، في العالم، في برشا دول في العالم معناها راهو ناس ولات اثرياء في جرة اليوتيوب، ناس عملت ثروات طائله في جرة اليوتيوب وفي جرة الفيديوهات. دونك احنا في تونس مالوريزمون اليوتيوب كسوشيال ميديا مش مستعمل. علاش مش مستعمل؟ الخاطر ديما اي سوشيال ميديا باش تنجح لازم يمشوا لها الكرياتور دو كونتوني، الناس اللي تصنع المحتوى، اللي يعملوا الفيديوهات، اللي يعملوا. دونك احنا في تونس الكرياتور دو كونتوني ما عندهمش توندونس باش يمشيوا على اليوتيوب. علاش؟ خاطر ما عندهمش ما يربحوا فيه. دونك يخدم على الفيسبوك ينجم يدخل فلوس، ينجم ينتج. دونك في اليوتيوب يقول لك انا ما عنديش باي بال. لو كان احنا يولي عندنا الباي بال في اليوتيوب تو تشوف موجه كبيره نتاع الكرياتور دو كونتوني في اليوتيوب، وكما في الدول الاخرى، وناس تحكي تكنولوجيا، وناس تعمل شان نتاع طبخ، وناس تعمل شان نتاع ثقافه نتاع سبور. فوالا دونك احنا في تونس اليوتيوب قاعد محدود جوست عند لي رابور، الخاطر ديما راهو لي كرياسيون دو كونتوني فيها انفستيسمون. وقت الواحد ينفستي في اي حاجه، ميم حتى في الفيسبوك، راه ما تعتقدش انت واحد عمل مثلا عمل صفحه وهو من الصباح لليل عليها راهو سي بور ريان، راهو سي دو لانفستيسمون الجهدي والبدني، وكل واحد كيفاش يكون اللي يستنى في الريكومبونس نتاعو. دونك احنا في اليوتيوب لو كان نعطيو نلقاو حل المشكل نتاع الباي بال، عندنا عدد كبير من التوانسه من الكرياتور دو كونتوني باش يمشيو يبداو على اليوتيوب. تري بيان، واضح. اكسلون. فما بالنسبه للفيسبوك كذلك اللي يلوجوا على لي بوغ في فيسبوك ويستغناو دي جون تونيزيان دو موان 18 ans. احكي لنا هاليستوار هذه. نو سوم دوزيام او نيفو مونديال. دونك شو احنا كما حكينا، انا علاش الجزء الاولاني علاش حكيته؟ الجزء الاولاني حكيته على خاطر ثم رساله حبيت نوصلها للجون اليوم. الجون اليوم راهو العالم الرقمي راهو عالم مهم على الاخر، وراهو وعالم ديمقراطي. معناها مهما كان المحيط نتاعك الاجتماعي، ومهما كانت ظروفك، ومهما كنت اذا تتمكن منه، وراهو سهل على الاخر باش تتمكن منه. انا قلنا راهو جوست بي سي وتحب تتعلم، راهو فرصه كبيره ليك باش تحل افق كبيره في العالم. مهما كانت دولتك ظالمه، ومهما كانت السياسه مش ماشيه، ومهما كان الوضع السياسي، ومهما كانت راهو بالديجيتال تنجم تحل ديزوبورتونيتي. وعالم ديمقراطي، والمنطقه نتاع الديجيتال ما فيش معارف ومش معارف، ذراعك يعلاف. معناها اذا انت عندك كومبيتونس تمشي وما تلقاش في تونس، تنجم من تونس تخدم مع الخارج، ومام تنجم غدوه تخرج. دونك العالم هذايا عالم مهم على الاخر، ونجم لي جون في هذا الوقت اللي يقعدوا ككونسوماتور قدام السوشيال ميديا على الفيسبوك، وهو في هاو جامعه على طفله وهاو كذا، بالحق معناها تنجم تخصص جزء من الوقت هذايا راهو يحل لك افاق كبيره. حتى لي جون اللي هما الطلبه نقولوها، الطلبه اللي قاعدين يقراوا راهو ماشيينكم في عالم الديجيتال، وتفهموا مهما كان الاختصاص نتاعكم راهو يحل لكم افق اخرى. ونعطي مثال هنا. اليوم استاذ انجليزيه ما عندوش معرفه ولا عنده معرفه بسيطه جدا على العالم الديجيتال، راه باش يقعد بطال، باش يلقى مشكله في العمل. استاذ انجليزيه ولا استاذه انجليزيه متمكنه ولا عندها حد ادنى من الفهم نتاع الديجيتال كيفاش يمشي، دونك راه ما تقعدش نهار بطاله، راهم مطلوبين على الاخر. نفس الشيء في اساتذه في الفرنسيه. اليوم استاذ فرنسيه بالدبلوم نتاعك ما تسوى، معناها ما يسوى حتى شيء. لو كان الدبلوم هذاك تتكون وتاخذ معرفه في العالم نتاع الديجيتال راهو غدوه بالوقت. اليوم احنا في تونس، انا نقول لك عندي معناها في الواقع المهني نعرفه فما افتقار كبير. دونك
اليوم حتى كي تبدا مهما كان الاختصاص نتاعك خذ وقت تتعلم حاجات اخرين. راهو عالم ديمقراطي، راهو لي سيرتيفيكا ولي فورماسيون في الديجيتال راهو ما يستحقوش. راهو وحدك، راهو لي سيرتيفيكا خاص من اكبر الشركات. راهو اليوم تاخذ دي سيرتيفيكا من جوجل، تدخل من لينكدين ليرنينغ، دي سيرتيفيكا اكسترا اوردينير وديجي ماجستير صغار وكل شيء، وتعدي اكزامان وتاخذ وانت قاعد في الدار نتاعك، وتحلك غدوه دي زوبورتونيتي كبار. خاطر اليوم العالم كله ديجيتال. اليوم الشركات ماشيه للديجيتال، والمعامل ماشي للديجيتال، والبزنس والكوميرس ماشي ديجيتال، والاعلام ديجيتال، والفنان ديجيتال، والكره ديجيتال. العالم كله ولا ديجيتال. دونك واحنا عندنا لي زوبورتونيتي، معناها عندنا لي زوبورتونيتي وعندنا المخزون. هات نمشيو راهو هذايا كما في دول اخرى، مثلا كما نقولوا في الهند راهي قاعده تعمل في طاقه تشغيليه كبيره، قاعده تحل في مشكل البطاله نتاعها. مش ما تعرف عدد سكانها مليار واش، دونك ملايين الشباب قاعدين يخدموا في الديجيتال. اليوم الهند تحتل في العالم على خاطر مشيت في العالم في الثنيه هذه. دونك احنا سواء كشباب احنا نشجعوه ونقولوا راهو فاض باش تقعد في القهوه، فاض باش تضيع برشا وقت في حكايه فارغه، ما يصيرش اقعد على البي سي وافهم راهو سهل وراك غدوه تربح منه برشا، تربح منه فلوس. وراني كما قلت لك، راهو حتى كان دولتك ظالمه وادارتك خايبه، ولا الاداره مش نقولوا مش خايبه، مش افيكاس مثلا، ماهيش ناجعه، بيروقراطيه اكسترا. وكان ثم عقليه المعارف في تونس، اذا تمكنت من الديجيتال راهو هذا العالم لا فيه بيروقراطيه ولا فيه اداره ولا فيه معارف. ذراعك يا علاف تهبط تخدم على روحك. يعطيك الصحه. مانون ساكسفول تونيزيا كيسكو سي؟ شو احنا نحكيو على حاجه اللي هي مثلا في الفيسبوك، وتنرجعوا نقول لك علاش نرجعوا لسكسسفول تونيزيا. دونك فيسبوك احنا شفنا هو كبلاتفورم كانت ثم طاقه سلبيه كبيره موجهه ضده هو كبلاتفورم. معناها كانوا ثم 100,000 نتاع لي جون اللي هما ديفلوبور في العالم الكل، ما عندهم حتى شيء نهار كامل، يحبوا يباراتيو، يحبوا شيخ. انت راك تعرف كي يبدا واحد في عمر معين في واحد تنجم تكون وهو متمكن معناها وفاهم في الديفلوبمون، شيخته كي يوقف الفيسبوك معناها يحس روحه بطل العالم كي يوصلوا هذايا. دونك الفيسبوك خمم قال كيفاش انا الطاقه السلبيه الموجهه ضدي نحولها لطاقه ايجابيه. دونك خرج بالبروجرام نتاعو اللي هي بوج اباونتمنت، اللي هو باونتي بوج، معناتها اللي اون فيت لي شيرشور دو بريم على فيسبوك. دونك الفكره نتاعو فيسبوك يقول لك انا العبيد اللي تحب تبيراتيني نقول لك شنو نعمل لهم، نقول لهم اي تلقى لي ثغره نجم ابعث لي الثغره هذيك وانا نعطيك ريكومبونس، سواء نعطيك شهاده، سواء اني كان ثغره كبيره نعطيك فلوس، وكانك ثغره كبيره ياسر راني نجيبك تخدم معايا. توليك الطاقه على خاطر قبل هو ما عنده ما ربح، دونك يمشي بيراتي فيسبوك. اليوم بالبروجرام هذايا ولاو اكبر لي بيرات يمشيو باش يلقاو لي فاي لي بوغ في فيسبوك كي يلقاهم يبعث له. دونك تونس ولات جات الثانيه في بيان سور. احنا تونس العالمي، فوالا الهند تونس ثم امريكا. لا نقول لك حاجه، هذه راهي ماشي معلومه سامبل، مالوريزمون احنا تعاملنا معها كخبر في تونس، خاطر هذا يبين اللي احنا راقدين على ثروه. خاطر وقت اللي انا عندي في بلاد بحجمها صغير وعدد شبابها صغير توصل تجي الثانيه في العالم في اقوى موقع مع الهند، ونحكيو في الهند الاولانيه على خاطر سواء عدد السكان وسواء انفستيسمون الكبير قاعد صاير في الهند. معناها شباب تونس، وهذا قلت لك مش شباب مستهلك، هذه شباب ديفلوبور مطور يفهم، شباب تخلي لوج على اللي فاي. دونك هذوما ثروه. جينا الثانيين يدل راهو هذه عندها سينيفيكاسيون كبيره اللي احنا لحد الان ما عرفناش كيفاش نتفاعلوا معها. اليوم 3500 جون هذه احنا ما نعرفهمش شكون، ما نعرفهمش وين، ما حددناهمش، ما عرفناش كيفاش نجموا نستفدوا منهم. دونك طاقات قاعده تهدر هكاك. دونك احنا كي حكينا على الفيسبوك حكينا كيفاش نحول الطاقه السلبيه لطاقه ايجابيه. احنا في تونس اليوم عندنا في السوشيال ميديا عندنا طاقه سلبيه كبيره برشا، حجم نتاع احباط كبير قاعد ينشر، حجم كبير نتاع كراهيه، نتاع حقد، نتاع ديزانتوكس قاعده تنشر. دونك وهذه الكل قاعد يتوجه بالصمت، صمت الجميع. فماش دوله عامله حتى برنامج للقطاع الخاص للقطاعات الكل معناها تتعامل مع الواقع كما هو. والسوشيال ميديا في تونس راهي قاعده تصنع في كل شيء، تصنع في السياسه واليوم هي تصنع في الاقتصاد، تصنع في الرؤساء، تصنع في كل شيء. دونك باش نقعدوا نتفرجوا، الحل اللي احنا نشوفوه ان لازم نحولوا السوشيال ميديا لطاقه ايجابيه. لازم السوشيال ميديا اللي قاعده تصنع في وجوه سلبيه لازمها تصنع وجوه ايجابيه. السوشيال ميديا هذه اللي قاعده تنشر في الاحباط وفي العدم لازمها تنشر ايجابيه، على خاطر اذا واحد يبدا المناخ المحيط بك الكامل مناخ عدمي وتفيق الصباح تلقى كان المشاكل وتلقى كان راهو هذايا العدم يخلق العدم والعدم يخلق الفشل. دونك ما نجموا نحسنوا ولا نمشي خطوه لقدام الا ما نخلقوا
امبيونس مناخ عام ايجابي اللي هو تولد عليه تخلق الايجابيه وتخلق الاشخاص الايجابيه وتخلق الافكار الايجابيه. دونك سكسسفول تونيزيا هي محاوله حبينا بها باش نحطوا اون فالور المبادرات الناجحه، الناس اللي ناجحه، الناس اللي تحب تخدم، الناس اللي تعطي بلوس مهما كان راهو المستوى نتاعها. نخدموا برشا احنا مع الناس البسطاء، ثم ناس وقصص نجاح والا شخصيات تلقى شخص بسيط يعمل لك مبادره على الكيف خير من 50,000 حكومه و50,000 واحد. دونك في الرمزيه وفي الميساج نتاعها. دونك هذه الفكره نتاع سكسسفول يعطيك الصحه، مرحبا بك ويعطيك الصحه معاذ. ان شاء الله بوكو دو جون يسمعوا فيك اليوم باش ياخذوا عبره من الكلام ويتعلموا، ويمكن ناس يتصلوا بك على خاطر توا ils peuvent vous contacter directement à la successfultunisia.com et les choses vont aller, Inch'Allah, de mieux en mieux dans ce secteur très important. Inch'Allah, barakallah fik, shukran ala dawa. Merci beaucoup. Merci. Sigma, faire parler les chiffres.